أصدقائي شلونكم؟ إن شاء الله تكونون بألف خير. قبل ما نبدي خلونا نصلي على النبي. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد. إذا أول مرة تشوفوني أنا أمير مؤيد. أتمنى هذا الفيديو تكملوه للأخير وتحاولون تسووا له شير بكل مكان. طبعا تعازينا لأهالي شهداء مستشفى الحسين. قبل يومين للي ما يعرف صار حريق بمستشفى الحسين بذيقار. هاي المستشفى مو أول مرة يصير بيها حريق، ولا ردها أول مرة يصير بيها حريق. بنفس اليوم اللي صار بيه حريق بهاي المستشفى صار حريق أيضا بمدينة الصدر بمستشفى، وأيضا بوزارة الصحة، وصار بذيقار بهاي مستشفى الحسين. 3 أماكن بنفس اليوم كلها حريق. هل يا ترى تماس كهربائي؟ الله أعلم. تمام. الحريق هذا صار وين؟ بداخل المستشفى بردهة المصابين بفيروس كورونا. حتقولوا لي ليش؟ أنا وانتو راح نتساءل. برأيكم الحريق ليش ما صار بغير ردها؟ ليش الحريق ما صار بغير مكان؟ أنا جاوبكم. الحريق صار بهاي الردها خصيصا لأنه يعرفون الناس مصابين بفيروس كورونا ومحجورين وكلهم على أكسجين، فيعرفون إذا صار حريق، صار انفجار، صار أيا كان، ما راح يقدرون يطلعون ينقذون نفسهم. ليش؟ لأنه هو نايم، هو يحتاج شخص ينقذه، وين بيحل يقوم ويركض وينقذ نفسه. فيقول لك نضرب عصفورين بحجر. همينا هو مصاب ما يقدر يتحرك، ناخذ ضحايا اكثر، وهمينا الحريق ينحسب لنا. قبل فترة بمستشفى ابن الخطيب اذا تذكرون همينا الحريق صار على المصابين بفيروس كورونا. ليش؟ حتى يقول لك اخذ ضحايا اكثر. طبعا على لسان الشباب والشهود ومن داخل المستشفى يقول لك من طلعنا حاولنا ننهزم وننقذ روحنا وننقذ المرضى، لقينا الباب مال المستشفى مقفول. ليش؟ حتى نحصرهم جوا ونحرقهم، مثل ما صارت بهواية أماكن قبل. اكو عوائل راحوا منهم 7 أشخاص، واكو عوائل راحوا منهم 6، واكو عوائل راحوا منهم أم، أب، أخ، أخت. هذول منو راح يعوضهم؟ هل الدولة راح تعوضهم يا ترى؟ هل راح يجيبون المسبب الحقيقي؟ هل راح يجيبون المقصر؟ هاي المستشفى اللي ما يعرف حال بقية المستشفيات اللي انبنت وتنبني بالعراق، اللي هي المواد المستخدمة ببناء المستشفى من أردأ النوعيات وأفشل شيء. يعني تخيلوا مستشفى حياطينها من فلين. مستشفى حياطينها من فلين. هاي المستشفى إذا ترجعون وتشوفون التعاقد عليها وش قد كلفت، احتمال ملايين الدولارات من كلفته بنائها، ومن تجي على أرض الواقع شوف مبنية حياطينها من فلين. ليش؟ يقول لك نبني من فلين حتى في حالة بعد سنة، سنتين، 5 ردنا نحرق تقب بسرعة. ليش نتعب؟ مثل ما صار بمستشفى الحسين. طبعا الشهداء هواية، وهذا اللي فقد أمه، وهذا اللي فقد أخوه، وهذا اللي فقد أخته، والشباب يدقون ويلطمون وطالعين ويطالبون ويناشدون يلقون لهم حل، لأن هذا مو أول ولا آخر حريق دا يصير. الأسباب هواية. الأسباب قلت لكم، ناس قالوا إنه عصفورين بحجر، هم ينا ضحايا وهم المستشفى تخرب، وهم ينا وراها عقد نعمرها ونبنيها من جديد، هم ينا ملايين تنبلع، وهم ينا نشوف هذا الشيء هواية، والكل يأيدني بهذا الرأي إنه الانتخابات قربت. فتعرفون أنتم من الانتخابات تقرب، انفجارات، قتل، اغتيالات، حريق، حتى شنو؟ كل من يبرز عضلاته وكل من ياخذ كراسي أكثر. هذول منو راح يعوضهم؟ اللي فاقد له 7 أشخاص من عائلة واحدة و5 أشخاص من عائلة واحدة. برأيكم إذا أعطوهم فلوس يعني راح يعوضوهم مثلا عائلة كاملة 7 أشخاص يموتون منهم بسبب حريق؟ رئيس الوزراء هل راح يجيب المقصرين؟ هل راح يعوض هذول الناس الفقراء اللي جايين دي يتعالجون مهزومين من مرض ممكن بينهم وبين الموت شعراية، يقومون يطلعون من المستشفى محروقين ومفحمين؟ هذول منو راح يجيب حقهم؟ بعد ما صار الحريق والدنيا انقلبت وقاموا يطلعون الناس مفحمين من المستشفى ومن ردهة اللي المعزولين بفيروس كورونا بالذات، على لسان الشباب والناس اللي موجودين بداخل المستشفى واللي طلعوا واللي نقذوا العالم واللي طلعوا الجثث، قالوا وجدت سيارات الإطفاء فارغة.
سيارات الاطفاء فارغة، اللي هي المفروض تطفي الحريق. فارغة، تعرفون شنو فارغة؟ يعني المادة اللي تطفي الحريق المفروض السيارة تجي متروسة، تمام؟ يقول لك يجر الخرطوم، ثواني يفتح الخرطوم وراها والله ماكو سيارة فارغة. زين اذا سياراتكم فارغة وما ماخذين احتياطاتكم، وين من جايين؟ شو تطفون؟ يا جماعة طبعا هاي الفاجعة صارت وأذت هواي ناس وأذت هواي بيوت، والمستفيد مبين وواضح ومعروف شنو الهدف منها. هل تقولون تماس كهربائي؟ الله أعلم. هل التماس كهربائي بهيك أماكن وبهيك ردهات بالذات كل مرة؟ هل التماس الكهربائي متقصد أنه ياخذ عدد أكبر من الضحايا بهاي الردهة، ما يصير بغير ردهة حتى يقدرون ينهزمون يطلعون، لا إلا بهاي الردهة لأن يعرف أنه ما حد يقدر يتحرك بيها؟ أحد الأشخاص يشتغل بداخل المستشفى أو مسؤول أو يعني المهم يعرف بداخل المستشفى، هي امرأة طلعت وقالت كل فترة تصير عملية سرقة داخل المستشفى، يبوقون يسرقون أجهزة مال طبية، قلب، غيره. فبعد ما يبوقون أو يسرقون هاي الأجهزة بعدها فترة شو يسوون؟ يسوون حريق بداخل المستشفى، لأنه هاي مو أول مرة صاير فيعرفون الفيلم شنو. فبعد ما يبوقون ويسرقون هاي الأجهزة كلها ويبيعوها بغير أماكن يسوون حريق بالمستشفى. ليش؟ حتى من يجون يقولون والله الأجهزة احترقت، الأجهزة ماعت، راحت، أجهزة بملايين الدولارات بملايين الدنانير، تمام؟ راحت والله بالحريق وراحت وطمطم السالفة وراحت مباقت البوق علني. وهي المستشفى أصلا وهي قبل الحريق تلقون بها لا بها جهاز انذار، لا بها سيستم لإخماد الحريق، لا بها أكسجين بخير، لا بها أجهزة بها خير. رغم هذا كليته يجون ويحرقوها فوق منه؟ فوق الناس اللي مهزومة من الموت اللي هم بيهم كورونا. يا جماعة الله يكون بعونهم، والله يصبر أهل الشهداء، والله يشافي الجرحى، والله ينتقم من كل شخص كان السبب بالوضع اللي احنا دا نعيشه واللي دا نمر بيه، اللي هي بمن توقع براس الفقرة، اللي هو المسؤولين واللي عندهم سلطة والمستفادين من هالأمور كلها قاعدين وبغير دول وعلى السبلت وبكل الأماكن مرتاحين، ومن واقع بيها واقعين بيها هذول الناس المظلومة اللي ما لهم لا حول ولا قوة. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، ادعوا لهم بالرحمة والمغفرة والله يصبرهم واقروا لهم الفاتحة. أشوفكم إن شاء الله بالفيديو الجاي، مع السلامة أصدقائي.